السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، أحمده سبحانه وتعالى وأستغفره وأستهديه، وأعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله والداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليماً كثيراً إلى يوم الدين. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلى الله وسلم عليه ما تعاقب الليل والنهار، وصلى الله وسلم عليه ما غرد حمام وطار، وصلى الله وسلم عليه عدد حب الثمار وعدد قطر الأمطار. تركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أولاً أيها الأحباب، نشكر الله الذي هيأ لنا هذا اللقاء، كما نشكر جمعية الدعوة الذي نسقوا لهذا اللقاء ولهذه الكلمة التي أسأل الله أن تكون خالصة لوجهه الكريم، وأن ينفعنا وإياكم بما نقول وبما نسمع. ولو لم يكن من بركة هذا اللقاء إلا أن يقال في نهاية المجلس: قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتكم حسنات. فهذا فضل عظيم من الله سبحانه وتعالى في دقائق معدودة. أيها الأحباب، الموضوع الذي نتكلم عنه هو عبادة غير الفروض، يأتي بعد الفرائض، وهذه العبادة خطيرة جدا. من لم يتقنها ولم يعمل بها ربما تكون سبب في دخوله نار جهنم، أعاذنا الله وإياكم من نار جهنم. ولذلك نأخذ حياتنا كلها ومعاملاتنا عباداتنا وطاعاتنا من رسول الله صلى الله عليه وسلم. خذوا عني مناسككم، كل الأعمال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولعلي أبدأ بقصة لطيفة حصلت في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. كان ابن عم النبي صلى الله عليه وسلم اسمه سفيان بن الحارث، فكان يؤذي رسول الله صلى الله عليه وسلم، يؤذيه بلسانه وبأفعاله ويشتمه ويتكلم عليه، وآذاه أذى كبيرا. فلما فتح الله على النبي صلى الله عليه وسلم وانتصر عليه الصلاة والسلام وأصبح في مكة، أخذ ابن عمه سفيان بن الحارث أخذ أطفاله وخرج بهم من مكة، فقابله علي رضي الله عنه وقال: إلى أين يا أبو سفيان؟ قال: سأخرج إلى الصحراء بأبنائي، أموت في الصحراء من الجوع ومن الظمأ، والله لو ظفر بنا محمد لقطعنا إربا إربا، مما فعل برسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال له علي رضي الله عنه، قال: أخطأت، هذه ليست من أعمال محمد صلى الله عليه وسلم، هذا نبي الرحمة، هذا محمد عليه الصلاة والسلام. ارجع واذهب بأطفالك إليه وسلم عليه سلام الأنبياء، وقل كما قال إخوة ليوسف: والله لقد آثرك الله علينا. فرجع سفيان بن الحارث وأخذ أطفاله حتى وقف على رأس رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم قال: السلام عليك يا رسول الله، لقد آثرك الله علينا. فنظر فيه النبي صلى الله عليه وسلم وبكى بأبي هو وأمي صلى الله عليه وسلم، وقال: لا تثريب عليكم اليوم. نسي كل ما فعل أبو سفيان، نسي كل شيء. فينظر إليه سفيان بن الحارث وقال: يا ابن عمي ما أوصلك، يا ابن عمي ما أحلمك، يا ابن عمي ما أكرمك. هذا رسول الله صلى الله عليه وسلم الذي نأخذ عنه هذا الدين، والذي نأخذ عنه كل شيء في معاملاتنا وفي أمورنا. الموضوع أيها الأحباب باختصار، لأن مربوطين بوقت محدد، هو عن صلة الرحم. ولا أقول قطعت صلة الرحم في هذه الأيام، بل تقطعت إلا من رحم الله سبحانه وتعالى. وكثير من الناس حتى لا يعلم من هم الرحم الذي يصله. فبحثت في هذا الموضوع فوجدت كلام الإمام ابن باز رحمه الله حينما سئل: من هي الرحم التي يجب أن توصل؟ فقال رحمه الله: قال: كل القرابات رحم. افهموها، قال: كل القرابات رحم، لكن أقربهم الأصول والفروع.
من هم الأصول؟ الأب والأم والجدات والجدات، هذول الأصول. والفروع الأبناء والبنات وبناتهم وأولادهم، هذول الأصول والفروع. ثم قال رحمه الله، قال ثم بعد الأصول الأبناء والبنات، قال ثم من الفروع الإخوان والأخوات وأبنائهم وبناتهم، ثم الأعمام والعمات وأبناؤهم، ثم الأقرب في الأقرب. لأنه جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فسأله قال: يا رسول الله من أبر؟ يعني من الذي أقوم ببره؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: أمك. قال: ثم من؟ قال: ثم أبوك، ثم الأقرب فالأقرب. إذن هذا هو ترتيبهم. هذه بالنسبة لمعرفة الأقارب والأرحام الذي يجب عليك أن تصلهم. طيب، ما هو حكم صلة الرحم؟ حكم صلة الرحم واجبة على كل مسلم. تصل رحمك هذه وجوبا عليك، وهي طاعة وهي عبادة تقربك إلى الله، بل تدخلك الجنة، وسيأتي معنا هذا الكلام. وحكم قاطع الرحم كبيرة من كبائر الذنوب تؤدي بصاحبها إلى دخول النار. كبيرة من كبائر الذنوب، قطعة الرحم كبيرة من كبائر الذنوب تؤدي بصاحبها، أعاذنا الله وإياكم، إلى إدخاله النار. النبي صلى الله عليه وسلم بيّن من هو الواصل، لأن كثير من الناس يقول: أنا أصل رحم الحمد لله. قال: ليس الواصل بالمكافئ، يقول عليه الصلاة والسلام: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل من إذا قطعت رحمه وصلها. هنا يتبين يعني من هو الواصل الحقيقي. أما الناس كلهم يسلم على عمك وابن عمك وابن خالك وابن أخوك كلهم، ولكن المحك قال صلى الله عليه وسلم: ليس الواصل بالمكافئ، ولكن الواصل من إذا قطعت رحمه وصلها. أما بالنسبة يا أحبابي لفضل من يعني وفقه الله جل وعلا واستشعر بأنها عبادة، أنا ترى أتكلم كلامي الآن لا ينظر الإنسان لكلامه يقول يطبق على فلان أو فلان، لا، أنا أقول كلامي هذا موجه لك أنت بنفسك، وطبق على نفسك هل أنت مواصل أم لا، وأبشر بالفضل الذي ستسمعه بالدليل من كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. لمن وصل رحمه 6 فضائل في الدنيا والآخرة، وكلها تشجع الإنسان أنه يعيد النظر في صلة الرحم. الفضل الأول من هذه الفضائل الشهادة لك بأنك مؤمن، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليصل رحمه. فاعلم بأن صلة الرحم بأنها شهادة لك بأنك مؤمن بالله سبحانه وتعالى. الثانية أنك تحقق الصلة بينك وبين الله، لأن النبي صلى الله عليه وسلم بين في الحديث قال: لما خلق الله الخلق حتى إذا فرغ من خلقه قامت الرحم، قالت: يا رب هذا مقام العائد بك. قال: أترضين أن أصل من وصلك وأن أقطع من قطعك؟ قالت: بلى يا رب. قال: فذلك لك. إذن واصل الرحم هو واصل مع الله سبحانه وتعالى. وتخيل إذا أوصلك الله أوصلك في جميع أمور حياتك كلها، في دينك وفي دنياك، في زواجك وفي بيتك ومع أهلك وفي تجارتك وفي عملك وفي كل شيء، لأن من كان مع الله كان الله معه. تستشعر بأنك مع هذه الصلة التي تصلها لأرحامك أنك توصلت مع الله سبحانه وتعالى وكان الله معك. هذه الفائدة الثانية من صلة الرحم. الفائدة الثالثة وهي بسط الرزق وإطالة العمر، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. والحمد لله أصبح الرحم وأصبح صلتهم الآن أمور ميسرة ولله الحمد. ما عاد عند الناس ذيك الشغل اللي تقول إني ما أستطيع، ولا ذيك البعد اللي تقول لا أستطيع معه، ولا ذيك الفقر اللي تقول لا أستطيع أن أصلهم. لا والله، كلها الأمور ميسرة ولله الحمد. الفضيلة الرابعة
من فضائل صلة الرحم أنها سبب لدخول الجنة. صلة الرحم سببا لدخول الجنة. يأتي النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا أيها الناس أفشوا السلام وأطعموا الطعام وصلوا الأرحام وصلوا بالليل والناس نيام تدخلوا جنة ربكم بسلام. إذن هي سبب في دخولك الجنة إذا استشعرت هذا الأمر وعملت عليه خالصا لله سبحانه وتعالى. الأمر السادس والأخير في الفضائل، وهي كثيرة ولكن لضيق الوقت اختصرنا على هذه الفضائل، أن هذه أو الخامس أن الله جل وعلا يكرم الإنسان بالميتة الحسنة ويدفع عنه ميتة السوء، ويدفع عنه ميتة السوء. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يمد له في عمره ويوسع له في رزقه فليتق الله وليصل رحمه. فليتق الله وليصل رحمه. 3 فوائد فيها. قال: من أحب أن يمد له في عمره ويوسع له في رزقه ويدفع عنه ميتة السوء فليتق الله وليصل رحمه. فليتق الله وليصل رحمه. إذن تدفع عنك ميتة السوء، ونسأل الله أن يحفظنا وإياكم وأن يتوفانا مسلمين. الأمر السادس والأخير في هذه الجزئية لكي لا نطيل عليكم، أن من وصل رحمه بأنه يتصف بصفات أهل الجنة، يتصف بصفات أهل الجنة الذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل، يصلون ما أمر الله به أن يوصل. إذن هذه الفوائد لك إذا كنت ممن يصل الرحم ويعني فرمت نفسك شوي ورجعت حساباتك وأعدتها قليلا حتى تعيدها كما ينبغي وكما بينها النبي صلى الله عليه وسلم، وتعتبر هذه عبادة من دون الفرائض، من بعد الفرائض هذه عبادة، وإذا فعلتها فلك هذه الفضائل. طيب يا أحبابي، ما هي العقوبات أو ما هي العواقب لقاطع الرحم؟ أجارنا الله وإياكم. في الشريعة يقال مفهوم المخالفة، ما دام إن صلة الرحم تدخل الجنة فقطيعة الرحم إيش؟ تدخل النار، ما في إلا جنة ولا نار. فأول عمل أن يعني قاطع الرحم لا يدخل الجنة، بحديث النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع، وفي رواية مسلم: لا يدخل الجنة قاطع رحم إلا برحمة الله سبحانه وتعالى. وهذا منهج أهل السنة والجماعة، ما تقول لفلان أنه قاطع رحم معناه ما يدخل الجنة، ليس في يعني منهج أهل السنة والجماعة تكفر إنسان أو تدخل الجنة وتدخل النار، ولكن الأمر كما نص عليه النبي صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة قاطع رحم، وأمره إلى الله سبحانه وتعالى. وعلى إيش؟ قطيعة الرحم الآن يا أحبابي انتشرت على أمور الدنيا. يعني كان قبل فترة يذكر لنا بعض الأحباب دخل في موضوع أسرة كاملة مكونة من 7 بنات ويمكن 8 أولاد، يقول والله لأنها وصلت الآن 9 سنوات وهم متقاطعين من أجل الورث، ما يسلم واحد على الثاني، يعني صلاته فوق راسه موقفة، عبادته طاعته كلها موقفة، لا تقبل له ولا يرفع له عمل. قطيعة الرحم مصيبة، لعنة من الله سبحانه وتعالى. فأقول يا أحبابي أنه لا يدخل الجنة قاطع. الأمر الثاني أن الله ما يقبل له عبادته، لا ترفع، وليس هناك قبول لعمل الفرد، حيث أنه لا يرفع له عمل ما دام قاطع. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: إن أعمال أمة بني آدم تعرض على الله تعالى عشية كل خميس ليلة الجمعة فلا يقبل عمل قاطع رحم. لا يقبل عمل قاطع رحم، عادنا الله وإياكم. ثم تغلق أبواب السماء دون قاطع الرحم. ابن مسعود رضي الله عنه بعد صلاة الفجر صلوا مع ناس، ثم بدأ في حلقة قالوا: حرج عليكم الله، من كان قاطع رحم فلا يجلس معنا، لأننا نريد أن ندعو وأبواب السماء لا تفتح لمجلس فيه ومن يعني يجلسون معهم قاطع رحم. فقطيعة الرحم حتى أذية على المجتمع، ليست أذية على الشخص لوحده. ثم عدم نزول الرحمة على قوم فيهم قاطع رحم. ثم الأمر الخامس قبل الأخير هي تعجيل العقوبة لقاطع الرحم في الدنيا قبل الآخرة.
يقول النبي صلى الله عليه وسلم: ما من ذنب أجدر أن يعجل الله لصاحبه العقوبة في الدنيا مع ما يدخره في الآخرة مثل البغي وقطيعة الرحم. البغي وقطيعة الرحم يراها الإنسان في أولاده وفي بناته وفي ذريته، ويعجل له العقوبة في الدنيا غير ما يدخرها له يوم القيامة. ثم قطيعة الرحم مصيبة أيها الأحباب، مصيبة حينما يتعمدها الإنسان ويقطع رحمه، فيعلم بأن لعنة الله تنزل عليه وهو يقرأ القرآن وهو يصلي. قال الله جل وعلا: فهل عسيتم إن توليتم أن تفسدوا في الأرض وتقطعوا أرحامكم أولئك الذين لعنهم الله فأصمهم وأعمى أبصارهم. ويقول جل وعلا: والذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك لهم اللعنة ولهم سوء الدار. ولذلك يا أحبابي قطيعة الرحم هذه مصيبة، لا يستطيع الإنسان أن يتصور مثل هذه الكلمة، كلمة كبيرة، أن يكون ملعون وهو يقرأ القرآن وهو يصلي وهو جالس يمكن في الصف الأول وقاطع الرحمة. فإذا وزنها تقطع رحمك من أجل ماذا يعني؟ ممكن دنيا. طيب وازن هذا الشيء اللي قطعته رحمك من أجله، ثم وازنها بهذه اللعنة. يعني أنت عاقل، الإنسان لا يمكن أن يسيره الشيطان ولا يتراجع ولا يعيد حساباته. أسأل الله جل وعلا أن يحفظنا وإياكم في الدنيا والآخرة. قبل أن ننتهي أيها الأحباب، هناك بعض الأمور التي يجب أن يتنبه لها الإنسان. ما هي الأشياء أو ما هي الأسباب التي ممكن أنها تكون سبباً في قطيعة الرحم؟ نجملها يعني إجمالاً مختصراً. الأمر الأول ربما الجهل بالعواقب، الجهل بالعواقب ونسيان الفضائل. الإنسان يستذكرها دائماً، ما هي العواقب وما هي الفضائل التي يجدها. ثم ضعف التقوى في قلب الإنسان، إذا ضعفت التقوى في قلب الإنسان فربما يحصل من هذا. ثم الانقطاع الطويل عن الأقارب، بعضهم يمر إلى 6 شهور إلى 8 شهور إلى سنة إلى سنتين حتى ما يرفع له السماعة. ليش؟ لأن أهله بعيدين عنه، يعني عماته وأخوانه وأخواله بعيدين، أقل شيء تتصل عليهم كل أسبوع كل أسبوعين، هذه بركة وهذه صلة حتى لو لم تصلهم، إلا أنهم يعلمون بأنك قريب منهم. ثم العتاب الشديد دائما يولد البعد ويولد قطيعة الرحم. إذا تعاتب قريبك وتعاتب رحيمك على كل صغيرة وعلى كل كبيرة، ودائما أنت تعاتب ترى يصد عنك وترى يبتعد كذلك عنك في هذه الأمور كلها. ثم ربما تكون الكلفة الزائدة تبعد بين الأقارب وبين الأحباب. أسأل الله جل وعلا في هذه الساعة أن يبصرنا وإياكم بأمور ديننا. أسأل الله جل وعلا أن يوفقنا وإياكم ما يحب ويرضى. أسأل الله أن يرزقنا وإياكم اتباع سنة نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. والله يا أحبابي لو علم الإنسان ما في اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم من الخير والبركة والرزق والعافية له ما حاد عنها قيد أنملة. الدنيا كلها ما تساوي شيء. الأمر الذي أوصي نفسي وإياكم أيها الأحباب إعادة أمرك مع صلة الرحم، هذا رقم 1. رقم 2 كن إيجابي لا تكن سلبي. كم والله من الأخوان متقاطعين وأنت جالس تتفرج، سبحان الله، هم يتربونهم اللي قربهم، بس أنت خلك إيجابي، خلك مبادر. إيش اللي عندكم يا فلان ولا فلان؟ إيش يقولون الناس الآن؟ يقول لا تكون حشري، أبعد عن الناس، ما عليك منهم. هذا كلام الشيطان وأخوان الشيطان. ولكن الله سبحانه وتعالى أمر أن تصلحوا بين أخويكم إذا رأيتمهم في قطيعة أو رأيتم بينهم مشكلة. قربوا وجهات النظر، بادر. 2 من الأقارب أشقاء شيبان، يعني عمر الواحد والله لا يقل عن 65 سنة فأكثر، وحصل الشيطان فيما بينهم، وعلى مكان قديم، بيت قديم، يقول هذا لي يقول هذا لي. المهم صارت القطيعة. وقدر الله على واحد منهم توفى ولده. الحين في مغسلة الأموات ونسمع صوت برا، ولما خلصنا من تجهيز الجنازة خرجنا، جاءوا الأولاد قالوا يا شيخ الله يرضى عليك أنت واللي معك، اللي توفى ولده موجود، وجاء أخوه يبغى يسلم عليه فطرده، قال والله ما تحضر جنازة ولدي ولا تحضر وطرده. مشكلة، مصيبة. فمسكنا أبو الولد قلنا ولدك ميت
وأخوك جاء مبادر، وقطيعة الرحم لعنة. وش تبغى يعني؟ إيش هي الدنيا اللي خلتك تعمل هذا العمل من أجل أنك تفعل هذا الفعل؟ تساوي يعني لعنة الله شيء من هذا الأمر كله؟ قاطع الرحم لا يدخل الجنة. قال والله لو تفتحوا لي بابا مع هذا الجدار إلى الجنة ما أسلم عليه. سبحان الله. ولكنه يقول الإنسان في وقت زعل وفي وقت غضب، ويريد الله وإرادة الله هي التي تمشي. انتهينا من الغسيل ورحنا المسجد، وسبحان الله يوفق الله ذاك الشيخ، أسأل الله أن يكتب له الأجر. قبل أن نصلي على الجنازة قام وتكلم كلمات بسيطة، فتح الله على قلب هذا الرجل له يبكي يبكي يبكي. قام أخوه مباشرة من عنده وراح، وتشوفهم يتعانقون في المسجد من أجل إيش؟ قطيعة ما تسوى. فأقول يا أحبابي كن مبادر، ولا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ربما تأتي أن توجد الأمور مستوية، بس تقول تعال ابن الحلال تعوذ بالله من الشيطان، أخوك أختك. ثم إذا أراد الإنسان أن يصلح بين الناس فليبدأ بنفسه. لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار إليك إذا فعلت عظيم. لو تروح تقول أصلح بينكم يقولوا أنت طالع أنت في عمرك أنت، هذه ترى مشكلة دي. فالإنسان يتنبه لمثل هذه الجزئيات في حياته، ويقود نفسه قيادة تؤدي به إلى الجنة، بأن الله سبحانه وتعالى أمرك أن تحفظ هذه النفس التي بين جنبيك، وأن تحفظ حتى يعني أمرك وعادتك وطبيعتك وعملك كلها خلها موافقة لكتاب الله وسنة رسوله، لأن النهاية إلى جنة عرضها السماوات والأرض. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم ممن قال فيهم قوموا مغفورا لكم قد بدلت سيئاتهم حسنات. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم اغفر لنا ولوالدينا في هذه الساعة. اللهم من كان منهم حيا فمتعه بلباس الصحة والعافية، واختم لنا وله من الدنيا بلا إله إلا الله. ومن كان منهم ميتا اللهم اغفر ذنبه واستر عيبه واجبر كسره، وارحمنا اللهم إذا صرنا إلى ما صاروا إليه. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، اللهم وفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وارزقهم البطانة الصالحة الناصحة التي تدلهم على الخير وتأمرهم به يا رب العالمين. اللهم من أراد علماءنا وحكامنا ورجالنا ونساءنا وأمننا ومقدراتنا بسوء اللهم فأشغله بنفسه واجعل كيده في نحره، اللهم رد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا له. بيض الله وجوهكم، أطلت عليكم وأخذت وقت الزيادة، ولكن نسأل الله ألا يحرمنا وإياكم أجر هذا المجلس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.